السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون حالكم يا شباب؟ واليوم رجعت لكم فيديو جديد، وعندنا هجمة بالتنانين level 3. طبعا هذا الجيش 10 تنانين level 3، وعندنا دعم ال clan، عفو، تنين level اول و15، المهم والملك وصواعق. أول مشروبات 3 عندنا صواعق، ونشوف إنه شوف إنه واحدة بها موارد يعني زينة. هاي زينة، هاي زينة. أنا اللي يهمني بهاي الهجمة هو اللي هو النفط الأسود 500، بس ما تستاهل. شوف لنا واحد ثاني، شوف لنا واحد ثاني. أوه، لا مو هذا. شباب انتم كتبوا لي بالتعليقات شنو الجيش اللي تريدون اهجم لكم بيه، من اي نوع، حسب ال town hall الجاي. انا افتح اللي هو ال golem حوالي عقب باكر، بعد يومين ويطلع. وعندنا فصلة اللعبة. ال golem بعد يومين ويطلع، وعندنا اللي هو البيكا يصير level 2. انتم كتبوا لي بالتعليقات شنو الجيش اللي تريدون اهجمكم بيه، سحرة، هلا، معلقة، اي نوع من الجيوش اكتبوا لي بالتعليقات، وانا ان شاء الله خادم. اي جيش تريدون اجرب لكم اياه هجومه، خادم انا اهجم لكم بيه ونشوفه قوي ولا لا. هسه خلينا بالهجمة. طبعا انا هجمت هواي بالتنين level 3، تنين قوي، طبعا قوي لان فرق level 1 عن تنين level max. تنين خلي هذا ما عنده. طبعا ندور النفط اللي هو الاسود dark elixir. ما اريد اطور الملك level 4. هذا تمام، هذا تمام، بس امين نطبله. احسبها. اي هسه احنا يا حبيب اللي نسويه نلزم الصاعقة هيج ونطق هاي بثلاث صواعق. okay okay okay، لازم تمام، فقط تفلش. تمام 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 يا حبيب. هسه وين التنانين؟ نلزمهن، نشيت بيهن، نشيت بيهن من هنا، من هنا، من هنا، من هنا، وهمينة من هنا، من هنا نحتاج هواي، ومن هنا ننزل ويان هذا احتياط نستأخذ ضوئي، وهذا لا تعوفه منه. صفحة الملك خطرة، ننزل هذولي ونشوف المسح يقدرون يمسحون قوية. يعني اللي خوفني بيه هذا اللي هو ال wizard قوي شوية level 6. أما هال archer tower هاي مالته اللي فوق البرج مو قوية، ما تأثر. defense مالته زينة. ايه بطل بطل فلش. وإن شاء الله تو ال air defense، وبقت وحدة، وحدة يقدرون يشيلونها. ان شاء الله يقدرون. ناخذ النجمة، واحتمال ناخذ الثانية، بس تتفلش لو تيجي ال air defense. يلا ما بقى شي. الملك وين؟ الملك ميت ميت. ايه ابطال، ايه ايه يا معود بالغيرة فلشه. ايه والله بطل بطل بطل. ناخذ 3 نجوم. والله ما ادري، هي قوية. احلى شي هذا اللي هو هذا التنين بالاول ما اخذها براحته، لا حد يحاكيه ولا حد يضرب عليه، يمشيها. والله انا اخذها 3 نجوم، 3. هجمة حلوة، وهاي القرية هم قوية عندها، شغلات هواي max، ما عدا ذن المدافع الولد ما مهتم بيهن، لأن اللي هن ال cannon وال archer هنا عنده احتمال يحاول يوازن بيناتهن، لأن 8 ب8 هاي يوازن بيناتهن، ما عدا المدفع هذا اللي هو ال mortar 6 max، وهاي 3 نجوم. ماكو عامل بالزاوية، ماكو. 3 نجوم، 3 نجوم. والله يوم سعد هذا التنين اللي بالأول أحلى يوم إله، حتى ما تصوب هواي. والثلاث نجوم مباراة حلوة. 200. هسه هذا يجي القيق يقول سووا بيه، وهاي 3 نجوم. بعد والله هجمة حلوة، تنين قوي، كل هذا التعب وظل من عنده 3. تنين حلو. والله هجمة حلوة وقوية. وبس هي كانت الهجمة. لا تنسون ال like والاشتراك. وشباب اريد كل واحد يكتب اسم قريته الكلانة بالتعليق، ان شاء الله اجي وازوركم واشوف الهجمات القوية وانشرها على القناة. بس هذا اللي كان عندي، واشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله.